السلام عليكم ورحمة الله. الفيديو ديال اليوم غيكون عبارة على دواء ديال البرد. كينظف الصدر مزيان الكبير والصغير. المهم انا دايره دابا الشريحه كترقد، درت لها الخل والماء ونخليها لمده ديال 4 ساعات مرقده، ومن بعد نغسلها. المهم هي بعد ما رقدناها شوفي كيولي الوسخ، تيولي الماء موسخ ديالها. ضروري ديروه في الماء الخل والماء زعما واحد 4 ساعات ولا 3 ساعات كتحيد. غنغسلوها مزيان ونرجعوها. المهم هي بعد ما غسلتها وقاديتها، انا جبتها فاش نبخرها ودايره كاسرونه فيها الماء. المهم هاد الوصفه راه مزيانه الكبير والصغير. بالنسبه للصغر كتعطيهم الزيت ديالها، وبالنسبه للكبير كيشرب الزيت وياكل الشريحه. كتاكلها قبل من الماكله، بغيتي تاكلها في الصباح قبل الماكله، بغيتي 3 النوبات ديريها قبل الماكله، والانسان كيكون فيه الجوع باش تشد فيه هاد الوصفه. وبالنسبه للدراري الصغار كتشربيهم غير الزيت، راه مزيانه كتخمر كاع الصدر لا فيه شي حاجه. المهم هي من بعد ما تبخرات خليتها لمده ديال 4 ساعات كتبخر. الماء راه ما كثرش، درت كاس ديال العنبه باش تبخر. خليتها قلت لكم 4 ساعات، ودابا هي شو الماء اللي بقى فيها، حتى كيبقاش الماء صافي. كنبقى نهز هذيك الشريحه وكنديرها في الطاسه كتكون كتسد مزيان، كتغلق باش ما كيدخلش الهواء باش ما تخسرش. وكنصفها كامله وكندير فيها زيت البلديه. كل واحد تيدير القياس. المهم انا هزت لي هاد القياس، هز لي كاس ديال العنبه. وممكن ما قلت لكم راه مزيانه للصدر. بالنسبه لهذا الجو، هذا الجو تيبدا يتقلب في الاول، الانسان تخمل له صدره، بالاخص الدراري الصغار على حساب الرواح وعلى حساب الجو تيتبدل عليهم. كناخذوا الزيت ديالها وكنشربوها لهم. وتا في المذاق ما كتبقاش الثوم كاع باينه بزاف، كتمشي ديك البنه ديال الثومه ما كتبقاش مجهده. وكنتمنى على الله تعجبكم، وبصحه وراحه.